من هنا وهنا بقى تنتهي رحلتنا في جانجيجي. يلا بينا. انا كنت رايح على جوانشو او جوانزو زي ما احنا بنقول، بس لقيت مدينه في سكتي كده ساعتين من هنا اسمها تشانغشا، فقلت بقى ايه نعدي على المدينه دي، احنا لسه عندنا وقت في الصين، فنعدي على المدينه بتاعت تشانغشا دي. انا لسه ما حجزتش القطر، انا هحجزه دلوقتي وانا موجود قدام المحطه. ده مش صح عامه لان القطارات هنا ممكن ما تلاقيش فيها اماكن، بس الحمد لله احنا خلاص لقينا اماكن. والاوردر اهو، يعني دلوقتي الاوردر بيتعمل علي بي اهو. هدفع النهارده 25. نتاكد ميعادنا الساعه 6:40 والساعه دلوقتي 6:11 دقيقه. يلا يا نجم ادفع علي بي. انا بقيت خبره في الصين خدوا بالكم. التيكت بتاعتي خلاص كونفيرم اهي، وانا دلوقتي قدام محطه المترو. انا جعان قوي واتمنى يمكن نلاقي حاجه حلال في المحطه دي. دي محطه القطر بتاعه جانجيجي، جميله والله. بصوا الطبيعه هنا عامله ازاي. بعد لف في المحطه اشوف اي حاجه اكلها، ما لقيتش غير ان انا اجيب واحده سنيكرز اكلها تديني شويه باور لحد ما اوصل للمدينه الثانيه، لان انا فعلا حرفيا انا جعان قوي. المدينه اللي جايه دي انا ما اعرفش عنها اي حاجه، انا لقيتها في سكتي وقلبت شويه لقيتها مدينه شكلها حلو، فاروح هناك استكشفها واعمل لكم فيديو عنها ان شاء الله. انا لسه حتى ما حجزتش فندق، مش هحجز غير لما اوصل هناك. بصوا القطر شكله هنا عامل ازاي، صراحه شكله تحفه. ده شكل القطر هنا يا جماعه، مركب فضاء. وصلت الحمد لله مدينه تشانغشا. احلى حاجه من ساعه ما فعلت الي بي والمترو بص مجرد QR كود بالنسبه لي، حط QR كود عدي يا نجم. لحد الان انا لسه ما حجزتش فندق ولا دورت على فندق حتى. كل اللي بدور عليه من اول ما وصلت ان انا الاقي مكان اكل فيه. جعان جعان جعان، انا ما اكلتش من الصبح. بعد ما اكل ادور على فندق واعيش واقعد واعمل كل حاجه. المدينه دي يا جدعان، المدينه دي شكلها مجنونه. ايه ده، ايه كميه الناس دي. تعالوا نطلع فوق نشوف احنا فين. اخرج بره الشارع. خرجت الحمد لله 300 متر اقرب مكان حلال المكان اللي انا طلعت فيه ده. ايه ده، بصوا المدينه عامله ازاي، زحمه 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 زحمه. دي ازحم من شنغهاي. ايه كميه البشر دي، ايه الميدان ده، ايه المدينه دي، ايه كميه الناس اللي هناك دي، ايه كميه الناس اللي هنا دي، كميه ناس في كل حته. المطعم الحلال فين. انا ما كنتش جاي المدينه دي والله، ما اعرفش ليه. قلت بدل ما اعمل فيها ترانزيت وخلاص اروح يومين، عندي وقت زياده لسه في الصين. فيها حاجات شكلها حلوه قوي. شايفين الزحمه في كل الشوارع. هاكل واحجز فندق وانزل له. انا دلوقتي قاعد بحجز الفندق، يعني بدور على فندق قريب مني. يعني والله لسه ما حجزت فندق، انا كان اهم حاجه عندي اكل، والمطعم ده مش احلى حاجه بس انا ميت من الجوع. هاكل ان شاء الله يكون فيه ايه. والاخ ده بقى ايه قاعد معايا سي هاي، قاعد معايا هو والجيرل فريند بتاعته على التليفون. سي هير look this. Ni hao. Ni hao. Okay. Okay. Bye bye. Bye bye. See you. See you. This is me. Thank you. دي النودلز اللي جات يا جماعة. أنا مكنتش عايزها كده بس إيه هنجرب ونشوف. عليها بصل كتير قوي. إيه ده؟ Hello. 给我热一个煎蛋。 It's spicy. Really spicy. 煎蛋，两个， أبوها spicy. 好两个煎蛋。 المشكلة إن هما مصممين إنها مش سبايسي. ما عرفتش آكل، أروح الفندق كده أستوعب القصة دي. بصراحة صممت تراضيني ولازم أقعد آكل. ني هاو. 这是话不能说。 ني هاو ني هاو. لا الموضوع صعب في المدينة دي، يعني الانجليش زيرو. بقول لك جابت لنا دي عشان تراضيني بيها، اللي هي النودلز العادية بشوربة كده، لحد بقى ما هاكل اي حاجة. ولما اروح بقى مكان تاني يعني لسه هدور، انا بس ميت من الجهد. دفعت بتاع حاجة و30 يوان. بصراحة الست انا ما اكلتش الاولانية فعملت لي النودل التانية ومش راضية تاخد فلوس ولا راضية تاخد حساب المية، بس انا اصريت ادفع. دفعت لها 15 يوان كده، يعني انا دفعت بتاع 32 يوان ويعتبر لسه ما اكلتش. هروح بقى كده اشوف الفندق اللي انا اخترته ده، يعني انا هشوفه، انا لسه ما حجزتش
لو في مكان كويس هحجز فيه. وصلت اخيرا للاوضه، او مش للاوضه، للمكنه. انا علشان اوصل للمكان ده قعدت كتير قوي، واطلع دور وانزل دور. العماره عاليه، انا في الدور ال17 والامن تحت مش عارف ان في فندق في الدور ال17. بصوا اول ما تدخل التلفزيون، مرايه يا دوب محندقه كده، تمام. هو سرير جنبه كومود، وكمان في ترابيزه وكرسي وباسكت زباله، والدنيا حلوه. والحمام تاخدش بوشك وتطلع بظهرك. بص، او الدش هنا اهو، حاجتك كلها هنا اهي. الحوض اهو. محتاجين ايه اكتر من كده؟ الميزه فيه ايه عشان نبقى عارفين؟ ان هو في وسط الشارع اللي انت هتنزل تتمشى فيه. هتنزل من العماره تلاقي الشارع. قعدت ادور على ارخص حاجه، بدل ما اقعد في هوستل ومعايا ناس وفوقي ناس وتحت ناس وبتاع. لا، انا حمامي اوضتي تمام. انا جربت الهوستلز في الصين، مش احسن حاجه بصراحه. اصلا الست بتقول لي ايه، $20 في الليله. قلت لها في على النت ب85 يوان. قالت لي بس دي صغيره قوي. قلت لها حلو، اشوفها، لو حلو هقعد فيها، مش حلو همشي. قالت لي ماشي، تعالى اوريها لك. يا دوب دخلت الاوضه، حطيت شنطي، قلت لها اوكي هاو ماتش. قالت لي 80. قلت لها بصي لا هم 75. قعدت افاصل معاها برضه. قلت لها طب بصي الليلتين ب 155. قالت لي اوكي. دفعت ومشيت هي وسابت لي الاوضه. اخش الحمام واظبط حالي وانزل بقى كده اكتشف البلد الغريبه اللي انا مش فاهم فيها حاجه دي. دي العماره اللي انا فيها، والشارع اهو. انا العماره ورايا اهي، لسه نازل منها حالا. من موقعي هذا احب اقول لكم ان الفندق ده الليله فيه بتمن الاوضه اللي في هوستل ب80 يوان. مفيش عربيات في الميدان ده، كل اللي بيعدي موتوسيكلات بس، قافلين على العربيات. المدينه دي فيها حاجه غلط، فزحمه قوي بطريقه رهيبه. ماشي، هنكتشف ونقرا عنها، لان انا والله العظيم ما اعرف عنها اي حاجه خالص. ثانك يو. لا يا جدعان، المدينه دي شكلها مختلفه تماما. له تيك توك في الشارع. صباح الفل، ازيكم عاملين ايه؟ مش صباح الفل قوي، الساعه هنا 4 العصر. كنتش قادر اقوم من على السرير النهارده، نايم نومه ملوكي. وبصراحه الفندق ده السرير بتاعه مريح بشكل. عملت سيرش كده عن اي مطعم حلال بدل المطعم بتاع امبارح ده، ما كانش حلو خالص صراحه. كان اكله سبايسي والمكان نفسه مش نظيف. في مطعم بعيد عني ب700 متر وشكله بيعمل اكلات تانية مختلفه. انا مش عارف ايه كميه الناس اللي هنا دي تقريبا ازحم من شنغهاي اللي كنت فاكرها ازحم مدينه هشوفها في حياتي. خلينا نروح ناكل كده، وبعد كده ايه نستكشف المدينه دي مع بعض. ايه اللي انا شايفه ده؟ يا لهوي، اخيرا. انتوا مش شايفين انا شايف ايه؟ بصوا، مطبخ اسيا شرق اوسط. انا مش عارف هم كاتبين ايه، بس بصوا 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 حلال. بصوا المطعم، ايه ده؟ اخيرا مطعم حلال. ياو، السلام عليكم. حلال حلال حلال، مطعم حلال يا جدعان. في اكل عربي تركي. انا بقلب في المنيو اهي، فيها حاجات كتير قوي حلال. وفي اكل دبي. بص، انا طلبت برياني، وهم هنا بيدفعوك تمن المعالق والمناديل والشاي اللي بينزلوه ده، اللي هو عامل شبه ميه الورد ده. انا البرياني ده عامل 64 رمنبي. انا فكرتها كبيره بس هي طلعت صغيره، عارف. بص اهي، فيها قطع لحمه، والله فيها لحمه كتير مش قليل. ماشي. You did that? Yeah. You the chef? Yes. Nice. Huh? From Egypt. Egypt? Egypt. Oh, I don't know. Wait. Thanks for this. Hi. Thank you. Thank you. ده الشيف اللي عمل لي البرياني، هو هندي بس هو ما يعرفش فين مصر اصلا. الهند ده لما فتحت الواتساب وكتبت ايجيبت ترجمه الهندي، لقيته بيقرا مصر. I don't know it، بس هو نطقها مصر، ما نطقهاش حاجه تانية. انا مبسوط قوي. كفايه نودل بقى، انا تعبت نودل والله. التسطيحه بتاعت الاكل دي ما حصلتش من 10 ايام تقريبا. والله العظيم الاكل نعمه، والاكل العربي نعمتين، والاكل المصري 3 نعم. يلا اروح انزل بقى ادور على حلاق، لان انا شعري مش لطيف خالص. ظبطه كده ونروش الدنيا. اخواتي، انا كده كلت واتبسطت. بصوا الاشاره دي، بصوا كم البشر اللي بتعدي من الاشاره دي. DJI 360. DJI look it's a camera. 拍照。 wait
Ah. You understand؟ Yeah. No. كده عملت ريفريشنج بقى ايه وظبطت شعري وادي شكل الحلاقه. مش عارف شكلها حلو ولا لا، بس هي والله مش وحشه يعني. هو خفف لي الجناب قوي وانا من طبيعتي ما بحبش اخفف الجناب، بس ماشي احسن من مفيش. الميدان ده بالليل بقى بيقلب زي ما انتم شايفين كده. اولا مفيش عربيات، الميدان كامل بيبقى للناس والموتوسيكلات بس. العربيات ممنوع تخش الميدان ده بالليل. اول مره في حياتي اشوف ميدان ممنوع تمشي فيه العربيات والاشارات مخصصه للبشر بس. المحل ده شفت منه كذا محل يبيع توك بيوان، دباديب ب4 5 يوان، عزازات اهي ب5 يوان، ميداليات. الاسعار مكتوبه بقى على الحاجه. انا ايه شايفين المحل زحمه ازاي اساسا؟ بيبيع حاجات رخيصه قوي هنا. الماجنت هنا ب4 يوان، نشتري ماجنت بقى عشان ابني بيحب يلعب بيهم. ما اشتريتش بصراحة الماجنت، معرفش ما بيلزقش على الحديد كويس، قلت لا بلاش منه، شكله كده حاجة رديئة قوي يعني. وهنا بقى ده مكان للأكل بقى، تعال نخش نشوف الأكل الصيني. انا من ساعه ما جيت المدينه دي وانا هتجن واعرف ايه الفراخ دي يعني. ما اعرفش هم عاملين فيها كده ليه، شكلها غريب قوي. في محل بره كمان هصوره لكم غريب وعليه زحمه بطريقه. اخطبوط اهو ولا مش عارف، تقريبا اخطبوط اهو. شايفين نقانق كده سريعه يعني، ارمي في الميه وكل يا معلم. الفاكهه هنا بقى ايه جامده جامده. شايفين رجول فراخ باربيكيو رايق اهو، لحوم وحاجات نظيفه والله شكلها حلو قوي. بص بتيجي تنقي وتديله الحاجه اللي انت عايزها يشويها لك على طول. دي اطباق اكل اهي شكلها حلو والله. لو عارف، لو متاكد انها حلال انا كنت كلت من عندي. تقول لي ماشي اهو اكل اهو. الاكل الغريب الصيني ده مش عارف ايه الحاجات دي، رجول فراخ على كرشه تقريبا. ايه دي يا معلم؟ ايه الحاجات الغريبه دي؟ مش عارف، هي لحم باين ولا مش عارف، لحم عليها دهن، مش فاهم، انا مش فاهم. فود اهو. بص الجمبري شكله، بص طبق الجمبري ده شكله حلو ازاي. بص السي فود ده، الاطباق دي شكلها حلو ازاي. بصوا المحار هنا بيعملوه حلو اهو. شايفين المحل ده الاطباق فيه شكلها حلو قوي. لو اعرف انتوا حلال ولا مش حلال. ايه ده؟ ده ايه؟ دي لحمه على فكره، لحمه بس معموله بطريقه غريبه قوي. ياو. وده ايه ده؟ حمام كاذب ده ولا ايه؟ مش عارف. هو مش حمام، هو اجنحه، بس اجنحه كبيره قوي. بصوا الجمبري المقلي، تبقى عايز تاخد طبق منه وانت بتتمشى بيه. بص اطباق السي فود دي، بص السي فود ده. عايز اكل يا جدعان من عندكم والله. مفيش حد صيني كده يجي يبقى بيفهم عربي ويجي ياكلني الاكل الحلو ده. على فكره انا بتكلم بجد، انا نفسي اجرب كل الاكل اللي انتوا شايفينه ده. هم قادرين. هلو والله العظيم انا بتكلم بجد، انا نفسي في حد يكون بيفهم عربي وصيني يجي كده يلففني على الاماكن دي، ولو فيها حاجه حلال ما فيهاش خنزير ولا فيها اي حاجه هاكلها. مش عارف ايه المكان اللي انا خارج منه ده، بس البتاعه دي موجوده في وسط الشارع كده زي ما انتوا شايفينها كده. بص اهي، ايه هي انا مش عارف، بس هي شكلها حلو اهي. دي الفراخ اللي انا بقول لكم عليها. بصوا المحل ده عليه زحمه ازاي، شايفين المحل ده عليه زحمه ازاي. تعالوا نخش كده. بصوا الفراخ هنا شكلها. معرفش بيعملوا ايه في الفراخ.
انا مش عارف هما بيعملوا ايه في الفراخ ولا بيعذبوها عشان توصل للمرحله دي، مش عارف بتتباع ازاي. لا غريبة أوي أوي، دي فرخة يعني، دي فراخ فوق بعضيها مرصوصة فوق بعضيها كده. تقريبا بيعذبوا الفراخ لحد ما توصل لكده، بيعذبوها في البتاعة دي والله. بص بيعذبوها، بتغلي هنا اهي. عليهم زحمة غريبة، والفراخ دي منتشرة هنا قوي يعني، محلات كتير بتبيعها، بس ده أكتر محل تلاقي عليه زحمة. هنشوف بقى المحل بتاع الدباديب ده بيبيع ايه، وأنا حاسس إن هو بتاع الفضة. تعالوا نشوف. بص أجواء هنا أهو، لابس خليجي المعلم. نيهاو. هو محل الفضة يا معلم، فضة وذهب، ده محل ذهب. الدعاية بتاعتهم غريبة. بصوا بقى التاني ده ذهب برضه. شايفين محل الذهب هناك اهو، المنافسة شرسة ما بين المحل ده والمحل ده، في منافسة شرسة بين المحلين. المعلم ده بقى بيقعد يلعب مع الناس كده طول اليوم، من امبارح هو واقف كده وفي ايده كروت، اللي بيكسبه بياخد كارت ويخش جوه، مش عارف بقى اكيد بيبقى ليها خصم. وبجملة بقى المدينة المجنونة وانا بتمشى قابلت اغرب محل ممكن تشوفه في حياتك. بص يا معلم، المحل ده بيبيع الحاجة بالحجم العائلي. بصوا كيش الشيبسي قد ايه، بصوا الاوريو قد ايه. هالو Where are you from? IG. IG. Wow, so cool. Egypt. You speak English? A little bit. A little bit. Ni hao, ni hao. Welcome, Taosha. Thank you. You're welcome. Thank you. Enjoying. Thank you. Bye باي. الناس هنا جميلة قوي. بصوا الأوريو هنا عامل ازاي؟ Can you take photo? Yes. Thank you. سيا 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 سيا. ثانك يو. صوروا معايا يا جماعة. أنا بقيت فيمس في الصين. أنا بدور على حاجة تنفع تبقى حلال أجيبها، أفضل آكل فيها لحد ما سفريتي تخلص، وبعد كده الباقي أوزعه على حبايبي في مصر. يعني دي مثلا مصاصة قد دماغي. ني هاو ني هاو. إيه ده؟ إيه دي؟ دي صاروخ، مش عارف دي. شايفين بتاع الفشار قد إيه؟ أنتوا متخيلين الحجم؟ الموضوع هنا غريب قوي. الصينيين نفسهم مستغربين الاحجام وبيجوا هنا عشان يتصوروا مع الحاجه. انا مش عارف انتوا متخيلين الحجم ولا لا. ده الحجم اهو، شايفين الحجم عامل ازاي؟ ده ايه؟ انا مش فاهم. دي اندومي. شايفين الاندومي هنا عامله ازاي؟ اهو اندومي كمان اهي. مش عارف دي اندومي ولا لا، بس دي اكله برضه، حط فيها شوربه وتاكلها. مكتوب عليها ميني، يعني دي ميني، دي كلها كده ميني. ودي اكله برضه اهي اهي. بصوا الاكل، باكت بطاطس اهو. ده باكت بطاطس، شايفين قد ايه؟ ني هاو ني هاو. هلو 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 هلو. شايفين ايه دي؟ اوكي. بص طبق، يا نهار ابيض، طبق اندومي اهو. استنوا شوفوا الاوريو. بص الاوريو هنا عامل ازاي. صباح الفل، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ انا دلوقتي نازل رايح دي جي اي. الكاميرا بتاعتي ال 360 دي العدسه اتخربشت، مش عارف هيعملوا معايا ايه. ده اجن شارع ممكن تشوفه في حياتك حرفيا. الشارع ده مجنون بشكل. الشاشات دي مجنناني من ساعه ما جيت الصين. تعمل شويه اعلانات تخلي الناس كلها في الصين بتيجي تتصور معاها. طبعا في نهايه الفيديو بيبقى فيه اعلان لمكان. تخيل كل الناس دي بتعمل اعلان للمكان ده. الناس هنا شاطره قوي في التسويق. بصوا الاعلان ده بقى، هتحس ان المركب دي بتخرج من الشاشه. بص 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 المركب، بص المركب، بص بص القلب كمان، الاتنين بره الشاشه. الميدان ده بالنهار عادي جدا، ما فيهوش اي حاجه. عربيات ماشيه عربيات وبني ادمين وموتوسيكلات وعجل، والدنيا ماشيه والاشارات شغاله،
وكله زي الفل. بالليل بيقفل عربيات، يعني كمان نص ساعه كده او ساعه مش هيبقى فيه ولا عربيه بتعدي من الشارع ده. بيقفلوا الشارع من الاربع اتجاهات، وبيبقى اللي بيعدي بس الموتوسيكلات والبني ادمين، وفي اشاره واحده بتعدي، اشاره للموتوسيكلات واشاره للبني ادمين. تعالوا بقى اوريكم كم الناس اللي بتعدي من الشارع ده في وقت واحد عامله ازاي. فين الموتوسيكلات؟ دي اشاره الموتوسيكلات بقى، العربيات بتقف والموتوسيكلات اهي. انا عايزكم بس لما تيجي اشاره البني ادمين تشوفوا كم البني ادمين قد ايه. بص يا باشا، بصوا يا جماعه، بصوا، هجوم هجوم من كل حته، من كل حته والله العظيم. بص هناك اشارتين، اشاره الناحيه التانيه واشاره الناحيه دي، يعني من كتر الناس اللي بتعدي. شايفين الناس عامله ازاي في الميدان؟ على فكره مش زحمه كده، يعني لسه كمان شويه ساعه كده ولا حاجه وهتلاقي الميدان ده فيه قد دول مرتين مثلا. بتمشى كده لقيت الشارع ده بس فيه كميه ناس غريبه قوي. تعال نشوف فيه ايه. بتدق يا معلم، بيدق الفضه اهي. ده محل الفضه اللي هو كان في شنغهاي اللي شفناه، عاملين برضو تنين هنا وبخار وحاجات غريبه، وبرضه جوه منتجات فضه. فضه يا ملك. بس هو ملفت للانتباه، هو هنا عامل 2 تنين مش تنين واحد، يعني ده تنين اهو وده كمان تنين اهو، وده المعلم اهو قاعد بيدق الفضه. دق يا برنس دق. محل تاني جنبه بس عامل تنين اكبر شويه، مش عارف هما بينافسوا بعض ولا هو نفس البراند يعني. بصوا التنين هنا عامل ازاي، تنين كبير شويه. هو شارع عادي جدا زي كل الشوارع اللي في الصين، مليان اكل واكسسوارات وهدايا وحاجات كده يعني. بس هو تقريبا اخره بوابه كده، مش عارف البوابه دي بتوصل على ايه. تعالوا نوصل للبوابه دي نشوفها بقى. اعتقد كده ان هو شارع قديم عندهم زي الشوارع بتاعتنا، في زي بوابه قديمه كده تراثيه تقريبا. دي البوابه اللي في اخر الشارع قديم والمباني قديمه ومليان محلات، والناس بتيجي تتصور مع البوابه دي. حتى البلاط على الارض بلاط قديم ومكتوب عليه رموز، والحيطان جوه شفت عليهم مكتوب رموز بالصيني كده، والناس واقفه بتصورها وتتصور معاها. فهو غالبا مكان له علاقه بالتراث بتاعهم يعني. انا بحب قوي جوله التمشيه دي، التمشيه العشوائيه اللي انت مش عارف رايح فين ولا جاي منين دي. انا قلت بقى الحق المطعم اللي بيعمل اكل عربي حلال قبل ما يقفل، لان هو بيقفل 9 والساعه 8:30، فيا دوب نلحق نطلب الاكل. طلبت طبق شاورما كده، هوريه لكم لما ينزل. الاكل نزل يا جماعه. دي هي مش شاورما، مش عارف هي ايه، بس شكلها حلو يعني، معاه بطاطس وعيش سلطه وكاتشب. الوجبه دي عامله 94 ريمبي، بس حلو والله يعني، اعتقد تكفيني وزياده كمان. خلصنا اكل الحمد لله، والشاورما دي كانت خطيره. تعالوا بقى اوريكم حب الصينيين للاكل. المطعم ده في الدور الخامس، الدور كله محلات اكل، يعني الدور هنا كله محلات اكل. اكتر حاجه هتقابلها في الصين الاكل والشرب في كل شارع. انا هنزل دلوقتي الدور اللي تحت، انا ما اعرفش هو كام دور فوق، بس ال5 ادوار دول اكل اهو. انا نازل على السلم على فكره اهو، اكل مطاعم. في الصين مول للاكل، شارع للاكل، هم بيعشقوا الاكل. والدليل على كده لما بشوفهم بياكلوا، هم مش بياكلوا زينا. شفتوا الفيديوهات اللي انتوا بتشوفوها عن الصينيين وهم بياكلوا؟ هم بياكلوا كده في الحقيقه. بصوا ده نزلت دورين وبرده مطاعم اكل، كلها مطاعم اكل. بس الشوارع طبعا زي ما انتوا شايفين اكل ومحلات، اكل ومحلات. بصوا الناس قد ايه اكتر من المره اللي فاتت، شايفين؟ كل دقيقة نفس العدد واكتر، كل دقيقة عدد اكتر من اللي قبله. ده الميدان اللي بيبقى زحمة طول اليوم قلب بالليل اكل. عاملين قاعدة كمان فود كورت في الشارع.220101，我只求一个